Y a des gens انا شفتهم انا بعيني، y a des gens يخدموا في الرئاسه، يجوا لهنا يستقهواو. Y a 2 ans, 3 ans en arrière، لو كان تروح تقول له rendez-lui un petit service، يبدا يعص يمص معاك في القارص، يبدا كذا كذا. وكي يجي هنا، je sais pas، اللي يجي هنا n'importe lequel capable يزيد يمدلو دراهم على الفوق pourvu que يبان شغل un bourgeois، شغل كاين هكذا. ومن 2008 وانا عايش هنا في سيدي يحيى، ما خرجتش منها. عايش في سيدي يحيى عشان امان، واعرف الناس هنا ويعرفوني واتعودت عليها، ما اقدرش اخرج منها. يعني انا جربت كام بلديه، بس هنا في اجواء هنا في حياه، سيدي يحيى فيها حياة شوية يعني. انا taxieur، عندي دوكاتيك 5 سنين، 5 سنين هنايا نخدم طاكسي، نخدم مع les gens هنايا، مع les gens. كاين اجانب بزاف هنايا، ما يعيوكش بزاف، c'est-à-dire تما باينه، تديهم يا l'hôtel يا المطار يا تحوسي بيهم يا محلات فاخرة تحمل عناوين ماركات عالمية للألبسة والعطور والساعات. الأسعار هنا من خانة الخيال، لكن زبائنها من نوع خاص، رجال مال وأعمال وهواة موضة من الطبقة البرجوازية أو أصحاب شكارة. لا، مش كل الطبقات تقدر في سيدي يحيى. سيدي يحيى لان الحياة هنا، انت عارفه ان الحياة هنا غالية، يعني مش لازم يكون بيقدر راتب كويس، لازم يكون بيخلص راتب كويس عشان يقدر يجي هنا. الشوطه les prix تاعهم، تروحي تشري قرعه ريحه تسقام لك 2 ملايين ولا تقدريش تشري، impossible.